ب3 مكونات فقط هنعمل كيك سبونيتش حلو جدا. تعالوا نشوف الكيك عامل ازاي. الكيك مرتفع وهش وخفيف ونصع البياض من جوه، وعايزه اقول لكم طعمه خيال، من احلى السبونشات اللي تقدري تعمليها، من غير دقيق سبونش، من غير محسن كيك ولا بيكنج باودر ولا لبن ولا زيت ولا زبده ولا حتى دقيق. الطريقه حلوه جدا يا جماعه وهتعجبكم من اول مره، وان شاء الله هتطلع معاكم ناجحه وتحفه جدا. ما تنسوش تدعموا الفيديو بلايك، وطبعا تشيروا لكل حبايبكم واصحابكم، ولو على اليوتيوب يبقى هنشترك وهنفعل زر الجرس على الكل علشان نتفرج على كل الفيديوهات، ولو على الفيسبوك هنمنساش نعمل للصفحة عجبني. تعالوا بقى نشوفها لما اتزينت ونقطعها كده ونشوف عاملة ازاي من جوه. بصوا تحفة جدا، مش عايزة اقول لكم طعمها عامل ازاي. يلا بينا نسمي الله، وهم زي ما وعدتكم 3 مكونات فقط. يلا بينا نسمي الله ونشوف الطريقة. عندي 4 من البيض، هفصل البياض عن الصفار بالشكل ده، وهنا بوريكم كل بيضة بكسرها طلعت بصفارين بس مفيش مشكلة. هفصل البياض عن الصفار بالشكل ده. هحط ذرة ملح على البياض وهبتدي ان انا اخفقه. طبعا اخد بالي كويس جدا ان البولة تبقى ناشفة يا جماعة، والمضرب كمان يبقى ناشف، وان مفيش صفار يجي على البياض قبل ما اضربه. هنا هحط نص ليمونة علشان ما تظهرليش ريحة البيض، ونقدر نستبدلها بالفانيليا او باي ريحة نحبها. هنا خلاص البياض لما يوصل للقوام ده ان انا اميل البولة بالشكل ده ما ينزلش منها، يبقى كده تمام. هنزل بقى الصفار واحدة واحدة، ما استعجلش واحطهم كلهم مرة واحدة، مش عايزة البياض يفقد الهشاشة بتاعته يا جماعة وقوام اللي انا وصلت له. هنزل واحدة واحدة بالشكل ده لغاية ما اخلص حبات الصفار كلها. عندي بقى كوباية الا ربع من السكر البودر، وطبعا يا جماعة السكر انا طحناه ونخلاه. هنزله نص معلقة بنص معلقة، مش هنزله مرة دفعة واحدة او مرة واحدة. ما استعجلش علشان خاطر البياض ما يفقدش القوام بتاعه، لازم اكون حذرة كويس جدا ان انا مش عايزة افقد القوام دوت. هنزل نص معلقة بنص معلقة. عندي بقى كوباية من النشا واللي برضو نخلاه يا جماعة، هنزله برضو نص معلقة بنص معلقة بالشكل ده. لغاية ما اخلص كمية الكوباية كلها كده تمام. عندي بقى صينية مقاس 18، هبطنها بزبدة او بزيت، وهغلفها كده بالورق الزبدة بالشكل ده، وهنزل بالخليط بتاعه كله. ما هزهاش يا جماعة ولا اخبطها على الترابيزة او الرخامة، ادخلها على الرف الاوسط في الفرن على درجة حرارة متوسطة، وبعد نص ساعة اختبرها بخلة واشوفها لو طلعت نضيفة يبقى كده تمام وهي استوت. بصوا بقى لما استوت. طبعا احب اشكر صاحبة الوصفة يا جماعة، صديقتي على اليوتيوب، قناتها اسمها سمسمة وبندق في المطبخ. الطريقة دي بتاعتها بصراحة وجربتها طلعت حلوة جدا جدا جدا، وحابة اشكرها من قلبي. تسلم ايديها بجد. الكيك طلع فعلا خفيف وهش وطعمه تحفة. تعالوا بقى بصوا هنسيبه بس يبرد كده عشان ما نقطعوش دلوقتي، هيبقى هيبرد عقبال ما ايه نجهز كريم شانتيه. بصوا ما لقيتش عندي غير كميه كريم شانتيه قليله جدا، حوالي مثلا كوبايه
او كوبايه الا. هحط عليها معلقتين من السكر ومعلقتين من النشا. عايزه اقول لكم النشا لما بيتضاف للكريم شانتيه بيديله طعم حلو وبيزود الكميه بتاعته. دي كده فكره نميسه خبيثه مننا. عايزه اقول لكم لما بتزنق بعمل كده. طبعا بحط ميه متلجه، بحط نص كوبايه بنص كوبايه علشان طبعا كميه الكريمه عندي قليله، فما تصدمش ان هي تسيل مني وما اعرفش الم الليله، لغايه ما القوام يتقل واحس ان هو كده زاد وكده الدنيا تمام. هركنه بقى على جنب وابتدي ان انا اجيب الكيكه بتاعتي ابتدت تبرد شويه. بصوا الوش بتاعها تقدروا تشيلوه بايديكم من غير سكينه ولا اي حاجه، بس انا لقيت الوش طري فبصراحه استخسرت ان انا ارميه. هقطع بقى بالشكل ده. شايفين يعني قلبها ابيض جدا وهش جدا. طبعا كنت ممكن اقطعها 5 ديسكات لكن قلت كفايه 4 بما ان الكريمه قليله. بصوا دي ممكن تتقطع 3 بس انا قطعتها 2. شايفين؟ هبتدي بقى ان انا ازينها. طبعا يا جماعه انا بزين على قدي، محدش يعيب على تزييني، يعني على قدي كده. طبعا انتوا لو عملتوها هتطلع احلى من كده بكتير، انا واثقه من كده. حبيت بقى ادلعهم وطلعت بقى منجايه كده من الفريزر ورحت مقطعاه. انا بحب حشوات الفواكه جدا في التورت، بحس كده ان انتي مش بتاكلي مثلا تورته عاديه، لا، تورته فخمه فعلا لما بتعمليها بالطريقه دي. بتحطي مع الكريمه اي نوع فاكهه بتبقى حلوه جدا على فكره. احط الطبقه الثالثه وبرده احط لها كريمه واحط لها برده قطع من المانجا. طبعا انا يعني المفروض التزيين يبقى احسن من كده شويه، بس انا الكريمه قليله معايا يا جماعه، فانا بوريكم ان انتوا باقل الامكانيات تقدروا تعملوا تورتايه حلوه لاولادكم. هجلسها بقى على قد ما اقدر واحاول ان هي تطلع شكلها لطيف. بس عايزه اقول لكم طعمها كان حلو جدا جدا، جربوها والله هتدعوا لي. المفروض ان احنا نجلسها طبقة وندخلها التلاجة ونرجع نجلسها الطبقة التانية، بس بما ان الكريمة قليلة وان كمان ولادي مستعجلين فانا مش هعمل كده. هجلسها على قد ما اقدر كده بطريقة يعني لطيفة وبعدين هقدمها لهم. هعمل ايه يعني؟ بصوا اي دفو او اي حاجة هبتدي ان انا اداريها يعني في الكيك. اي كيك باين او ظاهر عندي هحاول ان انا اداريه. شايفين الكيك اللي ظاهر ده؟ هبتدي ان انا كده ايه، اعمل له عملية ترميم. متهيألي كده تمام. هعمل لها بقى روزيتات صغيرة كده. طبعا ببقية الكريمة اللي معايا. بس كده. وبقية المانجا اللي معايا ههرسها كده بالشوكة
واحطها في النص بالشكل ده، بما ان احنا حاشيين مانجا معاه. عايزه اقول لكم طعمها كان حلو جدا. هعمل بقى روزيتات صغيره، بقى معايا حبه كريمه صغيرين، فهعمل روزيتات صغيره كده في التورتايه من تحت بالشكل ده. بصوا بقى الارتفاع بتاعها عامل ازاي، حلوة جدا جدا جدا. اتمنى تجربوها وان شاء الله هتعجبكم. طبعا تكلفتها مش عالية يا جماعة، زي دي الاسبونش بنجيبه غالي جدا من بره. وطبعا تكلفة الكيك الاسبونش البيتي برضو تكلفته عالية. فجربوا الطريقة دي هتعجبكم جدا، واحلى كتير من اي كيك اسبونش جربتوه قبل كده في حياتكم. تعالوا بقى نقطعها ونشوف قلبها عامل ازاي من جوه. عايزه اقول لكم الحته اللي انا قطعتها ديت، يعني يا دوبك خدت منها كده حته بالشوكه، ويا دوبك حطيت الطبق ببص ما لقيتهاش، لانه بصوا عامل ازاي. شايفين حشوه الفاكهه جوه التورتايه عامله ازاي، حلوه جدا. لو وصلت لاخر الفيديو ما تنسيش اللايك، وتدعي لي دعوه حلوه من قلبي.